انا اليوم يتبان لي شغل الماء راه ناقص، موالف اكثر من هكذايا. شعل بارد ديالي كيف يحبط من الفوق بارد، شعل بارد glaçon يحير كيفاش ندخل انا، impossible ندخل هكذايا، لازم نجري واحد 2 كيلومتر ولا باش نقدر ندخل هكذا. بارد ها، بارد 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 يا الحبايب بارد. ها بالحيتة بيتعوم. لا بارد من فوق يحبط هاولا. صح مقيم الله يبارك. ها lagi. Jumpa lagi, ketemu lagi. Aduh. Oke, assalamualaikum. خرجت دخلت من هيك نخرج من هنايا. ملي كانوا يجوا فاميليات كاع bon هادو الهنود الا كنت تشوفوا فيهم لهنايا ولاد البلاد زايدين هنايا. يعني نقولها ونعاودها، بلاد عندهم مقسومة على ثلاثة، ماشي مقسومة، عندهم الملايو ولاد البلاد كيما هادو اللي تشوفوا فيهم هنا، عندهم الهنوده الزايدين هنايا، وعندهم شناوه زايدين هنا، ماشي جاي ملاشين ولا داك اللي جاي ملاشين ما عندوش كاع قيمة هنايا. هذيك عطيت لكم الدرا ومازال يزيد يحبط من هنايا ويروح حتى لهيكا. هادوما الحبايب راك تشوفوا هادوما السيكان عفايس كاع باليد، هادو من جميع حاجة تشوفها هنايا، من جميع عفسه تشوفها هنا مخدومة باليد. هادوما هنا كيما نقولوا في الطابله يحطوا الماكلة الدنيا هكذا ويغطوها بهذه، تشوفوا هذه يغطوها هكذا باش ما يدخل الناموس ما يطيحوا الحشرات. هذه يديروا فيها الروس. السلام عليكم. طيب لهنايا هاي تشوفي. Kakak, aku YouTuber. Boleh saya masuk kamu dalam channel saya? Tapi orang lihat kamu semua Islam. Okey. Voilà l'équipe, رانا toujours هنا، رانا في قلب طناراطا. Bon هي complet كاميرون هايلاند، mais كاين بلايص كل بلاصة واسمها. هذه هي البلاصة اللي معروفة من بكري، هذه من وقت الانجليز l'équipe. Bon هي راهي تكبر، راهم يديروا les hôtels جداد، les restaurants جداد، تكبر الحالة bien sûr. Mais نعطيكم نظره برك، هذا كاع بنيان تاع les Anglais كيما خلاوها الانجليز كيما راهي، à part شوية تنظيف شوية كدا ستريكي تروطوار. ها نعطيكم نظره كيفاش. خلاتها الانجليز ما زادوا والو، بالك شغل سقموا تروطوار ولا بالك مانيش عارف. انا من نهار نعرف ماليزيا 20 سنة هكذا. شوفوا النظافة، هاي المزبله ديالهم كاع يرموا لهيك، تشوفوا كراطن بلاستيك راهم من هنايا. شوفوا الحبايب، شوفوا الله، هام ديور الناس، هاو الحشيش قدام شي واحد ما يهضر معك، كاش اللي يهضر معك. هاو ال gazon كاع لهنا. هنا هاد البلاصة معروفة، بصح انا عمري ما تلاقيت بهم. يا يعيطوا لهم شغل orang asli، orang asli محسوب كيما نقولوا حنا في البلاد الامازيغ les originaux، بصح هما هذوك اللي ما تشوفوهم في التلفزيون، اللي ما تشوفوهم زعما في الشريط، شريط اسمه documentaires، تشوفوهم شغل عرايه لابسين غير كيلوطه حاشاكم هكذايا، موجودين هنا عايشين، بصح ماشي عايشين هكذا في الديور، عايشين داخل la jungle، داخل يصيدوا بهذاك هذيك الفليشه وال mouvement مندبه. شوفوا النظافة يا شوف، هم دايرين لهم terrain تاع ال volley لتحت، ال terrain تاع ال volley تحت. راني نحس ندا في رجلي، قلت لك ندا l'humidité هنا. البلاصة عالي c'est normal، تشوفوا الحال كشوم غير ما يسمش يبدا تبان شوية، mais الحال الدنيا كحلة ورانا في جبل الحبايب. شوفوا هاو la preuve، شوفوا الديور ما شاء خلاوهم هكذاك، ما عندهم، مانيش عارف انا، ماليزيين زعما intelligents علينا، ما شكيتش يا الحبايب. Bon، هما ماشي حابسين، ماشي كيما الشعب الكمبودي ولاوس. ماليزيين محلبين، هو مرحيين، مرحيين بزاف. La preuve، شوف لو كان ما جاش مرحيين هكذايا. شوف الناس اللي عندهم في السلف، هذه خلاوها، شراوها مالين اللي لاباس بيهم، شراو، investi و، بصح ما يعيشوش فيها، خلاوها للكريه. شوفوا الحطه، مانيش حاب ندخل ليه الحبايب، نقدر ولا ندخل؟ مليح مليح، راني نلهت شويه. هيا روح نوريكم غير شوية la réception، ها نعطيكم نظره على l'hôtel كيفاش داير. الله يبارك، هذا ستيكاوه بدلوا له غير التواقع، دا ما كان هذا اللي من الخضر، بدلوا له غير التواقع، هذا خلاوه كيما كان بكري. شوف ال parking، شوف النظافه. Bon، انا l'équipe نجيكم من الاخر، عمري ما جيت سكنت لهنايا، نعرف البلاصة mais jamais سكنت لهنا. نسكن هنا في les hôtels تاع الفقراء منقيين. هنا ما كان حتى اوتيل فيه البراد parce que باردة البلاد. كيما خلاوها نقرزه، شوفوا ما شاء الله. او شريت له sécurité بلا بالعيب، بلا ما تحلبتوا انتوما، قلت له نقدر ندخل، قال لي ادخل. صار السلام عليكم. Voilà، هاو كيفاش à peu près، نظافه، نقا. هاوليك دكتور محاضر، هاو السلطان تاع ماليزيا، هادي la reine. هذا والله ما عرفتو شكون. Bon، Dato على بالي، ما Dato محسب واحد شكاره ولا. هاو à peu près سيداني الداخل. شو ال fauteuil ات، ما شاء الله، vrai cuir. شوفوا الله يبارك، fauteuil ات vrai باينين قدم شويه، mais شو ال style كدا. لا لا، لاباس لاباس. هنا ما كاش الضو، الحالة مغيمه وما كاش الضو. شوفوا كيفاش في البالكون، شوفوا ماش ها هادو لازم نروح ليهم انايا. هاو الحاوات الهيكا طا طا. شوف الفواره، انا دخلت زعما من rez-de-chaussée، بصح كاين شغل. شوفوا الفواره ما شاء الله، شوف كيفاش مستيكينها مشنابر كدا. هذا اوتيل ماشي appartement، hôtel هذا. خلاوها الفواره، جاب لي ربي هذه اللي خلاتها الانجليز مازالها. شوف النظافه، شوفوها، شوف ستيكاش، نتعلموا منهم، ما فيهاش عيب عاند ولا تحسد ياك، ما فيهاش عيب، حنا نتعندوا عليهم، وين راه المشكل؟ ولا هم كان عندك. Hi sir، hi، amazing place، yes. الله غير قلت له بلاصة kecil، apa kabar؟ Hello، boleh cakap Melayu؟ Kamu Melayu؟ السلام عليكم. سلام. Apa terima kasih. Okey، satu lagi. السلام عليكم. شوفوا المربيين الحبايب باش نحلب خاوتي. شوفوا 2 4 6 8 10 12 14، هادو هما العلامه. شوف bon، كيما حنايا هذيك الراية الامازيغية ما ت existe يش عندنا، سمحوا لي الحبايب. هادوما كل دوك نحلب خاوتي، هنا عندهم 14 state، فهمتوا؟ كان state فيها زوج state محسوب ولايه، والله يعني والله ما على بالي لا مدينة ولا ولاية ديس ما هذه، ما من بعد نعاود نقراج. المهم البلاد هذه فيها 14 state، كل كيما نقولوا وهران، ماشي كيما حنا امازيغ وخرجوا لنا هذيك امازيغ. هما مثلا باش تفهموني الحبايب، هكذا كيما يقولوا face to face، نهضروا الوجه لوجه. هما كيما نقولوا وهران عندهم علام، قسنطينه عندهم علام، Alger عندهم علام. على بالكم باللي le roi est mort، vive le roi، تعرفوها هذه. Le roi يموت يجي roi واحد اخر وليدو. هنا في هاد البلاد عمري ما شفت فيه في حياتي ما شفت. Bon، هنايا كل كيما نقولوا كل مدينة عندهم سلطان، كيما نقولوا سلطان تاع وهران، سلطان تاع، والسلطان تاع العاصمة لهنايا كيما نقولوا احنا السلطان تاع Alger هو اللي يحكم فيهم كامل. ونزيد نور نحل بخاوتي عفسه واحدة اخرى، ادخلوا في الانترنت وتشوفوا باش تعرفوا. انا هذه بكري ما كنتش على بالي بها، ضربت واحد 5 سنين باش 5 سنين في هذه البلاد باش تحلبت. كيما نقولوا حنا ال vote، bon، حنا في بلادنا، ماشي في بلادنا برك، في البلاد العرب en général، الرئيس حنا شغل مملكة حتى يموت وخلونا من هذه. هنايا. كل 5 سنين يتبدل ال roi، que ce soit تاع البلد، تاع les villes، تاع المدن، que ce soit تاع العاصمه، كيما نقولوا تاع Alger هو الصح، تسمى هو اللي représenter البلاد. بصح كل مدينة عندهم سلطان، وكل 5 سنين يتبدل السلطان الكبير، كل 5 سنين يتبدل. شغل هما، bon، انا ما سقسيتش علاش، بالك السياسة تاعهم باش ما يكونش، الله يعلم، ما الله يعلم، باش ما يكونش هذا يقتل مثلا، يقتل باباه باش يدي له، يتسمى شغل الدور يدوروا عليهم. كيما نقولوا السلطان الاولاني مثلا، السلطان الاولاني جاب خمس دراري وثلاث بنات، ولا نقولوا جاب ثلاثة ثلاثه، ولادهم زادوا داروا دراري، تزوجوا داروا دراري، زادوا ولاد ولادهم، كانوا مغاشي. اما هما باك مسلمين، يقدر يتزوج بربعه، يقدر، فهمتوا؟ باش هكذا يدوروا كاع عليهم. السلطان هذا 5 سنين، OK خلاص، 5 سنين واحد اخر، سلطان واحد اخر. بصح شنو؟ la famille تاع ال roi bien sûr، تاع الاولاني كاع. ودراهمهم هنايا كاينه حاجه، هنا دراهمهم من نهار خلقت ماليزيا jamais بدلوا. ال roi الاولاني تاع le premier roi تاع ماليزيا، الدراهم هو او مات وكدا وليدو، كيما نقولوا تاع البلدان الاخرين، برك يموت باباه، bon، يخليه يمشي شويه، ومن بعد يدير تصويرتو في الدراهم. هنا دراهم ماليزيا من ال premier roi حتى اليومين هذا ما كان حتى تصويره واحدة اخرى، c'est le même. OK، ايا من بعد شوفوا هاي دايرين cadenas، خلاوها شغل musée هكذايا. هاو بكري من نهار ما شكيت، من نهار خدموها les Anglais، هما ستيكاو شوية bien sûr. تشوفوا ال ciment هنا هذا باين، عاودوا ستيكاوه، ماشي من نهار les Anglais. تشوف الباربان هذا من البكري باين، زادوا ستيكاوه. تشوفوا cabine téléphonique تاع les Anglais مازال الان خلاوها. طب هذو كانوا في البلاد sûr يدقشوها. المهم ان شاء الله شعبنا يتربى باش يعطونا حكام ملاح. الحكام ربي يعطيهم، على بالك كيفاش يعطيكم رب العالمين الحكام؟ على حساب شعبك، فهم؟ الى الشعب فيه الخير رب العالمين يبعث له حاكم ما شاء الله. الى الشعب ما كاين والو، حبيت يبعث لكم، كيفاش نقولوا احنا يا سيدي، ما نجبدش رسولنا فوق الجميع، راح يبعث لكم عمر ابن الخطاب، راح يبعث لكم ابو بكر الصديق. النعلو بليس يا سقموا روحكم ان شاء الله، سقموا روحنا، ماشي روحكم، نسقموا روحنا، ومن بعد ان شاء الله ربي يعطينا حاكم مليح. حبايب، الله العظيم شوف، يخلق الله ما يشاء. شوفوا هذايا، هذا كاع هاد البلاد هذه معروفة بلاتاي، هذا كاع لاتاي. راك تشوفوا جبال جبال جبال، اقسم بالله يا خوتي. شوفوا هاد البلاصة هذه باطل. انا نشوف دوك خلعت، انا نشوف فيهم راهم يخلصوا باش يدخلوا، bon يخلصوا لداخل، انا نشوف فيهم ال ticket، اقسم بالله غير tellement شافوها تخدم البلاصة والدنيا وكذا. bon، هاد السلوكه ما كانوش بكري، حبطوا كذا، مشي وحدك، ما كان داروا هاد البراكه باطل كانت. السلام عليكم ورحمة ماليزيا. شوف هذا كاع دوكا تخلص باش تدخل، الله ما على باليش شحال. Kakak, assalamualaikum. Berapa bayar masuk sini? 3 ringgit. Ah, murah, oke. ماشي حاجه، même pas دولار تدخل داخل، même pas دولار، اسمع كيما نقولوا 10,000 تاع البلاد ولا 100 دينار ولا 120 دينار. بكري كانت باطل على كل حال، بصح شنو زادوا ستيكا والحالة bon، هو لاتاي ما كانش واصل حتى كان غير من هيك تحت شويه، كيما ديك تحت، بغاو دوك زادوا كبروا الحالة حتى لهنا. لا ما شاء الله، داروا هاد السلوكه هادو، هاد ال grillage باش يباريو الاخر، ما كانتش بكري. 3 ringgit ما دير لك والو، 3 ringgit لهنا تشري بها قرعه ما كبيره. هذا واش دير لك؟ شوف ال restaurant ما شاء الله مطرطق مطرطق، انا عمري ما شفت الغاشي هكذايا. هذيك حاولنا المسلمين جو القور، كاين نعم القور كاين وكاع يحبسوا. شوف طرطق ال restaurant طرطق. شوفوا هاي ولا رجعنا الدرون، شوفوا لا تا والغاشي هم يدخلوا دراهم trois ringgit والو، mais كي تحسبهم لاباس. هاد المدينة هذه ولا الولاية ولا هذه معروفة بلاتاي، bon رقم واحد هو لاتاي والفريزه، خاطرش جاب لي ربي ما ينوضوش في جهة واحدة اخرى، ينوضوا غير مانيش عارف لاتاي مانيش عارف، mais عندهم شحال من الخضرة تجي منها، parce que هنا باردة شوية الحالة، surtout نهار يكون ال saison تاع الشتاء، السميقري وكذا. سميقرين لهنايا الحباب، راك تشوفهم كاع بالجاكيطات، الماليزيين يكتب يلبس لك جاكيطه، تشوف كاع بالجاكيطات. هاي الطرقان راك تشوف الدنيا. نعم عمري ما شفت هاد الكراج وين كاري برك، هذا ماشي parking. طب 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 هاو الغاشي بصحتهم بصحتهم زهاو. هاو موطوات ما هذا بال moto، راك تشوف جا اخر هذاك بالموطوات. السلام عليكم ورحمة او اموي. السلام عليكم. Asal mana? Hah? Asal Kelantan, Kelantan. Kelantan. Oh, okey. Tak boleh bahasa Kelantan, tapi Kelantan Islam nombor satu semua Malaysia tahu. Kelantan, Terengganu Islam bagus sana. Asal Itu mana? saya Algeria. Algeria. Algeria 100% Islam. Semua Muslim Algeria, bukan macam ini ada India, ada ini, ada Nasrani. Algeria semua Muslim. حبايب رانا toujours في كاميرون، كاميرون هايلاند. الزول في الاول وريتكم les piscines، وريتكم les hôtels، وريت لكم الجبال، دوك نوري لكم الفلاحة. راك تشوفوا طو هذه كاع ارض فلاحية الحبايب، هذه تانيك ارض فلاحية، هذه ارض فلاحية، هذه ارض فلاحية. Bon كاين نبات ما نعرفهمش انا الحبايب، ما نقدرش نقول لك هذا فريزه، هذا كذا، هذا كذا. هاوليك هذا كيما هذا لاتاي، على بالي هذا لاتاي، هذا الفوق لاتاي. او في الطريق هذا trottoir normalement كان طارب بيك. تشوف هذا الله غير نعناع يا لي كيف، ها ما شاء الله. هاليك شوفوا الله غير نعناع.